الحمد لله الغفور الحليم، البر الكريم، خلق الإنسان في أحسن تقويم، وامتن عليه بالتشريف والتكريم. الحمد لله عدد ما خلق في السماء وعدد ما خلق في الأرض وعدد ما خلق بينهما. لك الحمد يا الله حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد على الإطلاق، ولك الشكر بالاستحقاق. لا تحصى نعماؤك ولا تحد آلاؤك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم خذ بأيدينا لطاعتك، ووفقنا لمرضاتك، وارزقنا نوال عافيتك، وهيئ لنا أسباب التوفيق والنجاح، واكتب لنا الصلاح والفلاح. اللهم احفظنا بحفظك، وارحمنا برحمتك، وتولى أمرنا، وعافي مبتلانا، واشف مرضانا، وارفع عنا كل بلاء وسقم. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ويا عالم كل خفية في السماء والأرض وما بينهما، يا كاشف الضر ودافع البلوى، ارفع عن بلدنا عمان وسائر البشرية الوباء والبلاء ما نعلم وما لا نعلم، وما أنت به أعلم، إنك أنت العز الأكرم، بلطفك يا لطيف. اللهم احفظ أرضك عمان، وأدم عليها الأمن والأمان والسلام والإطمئنان، وأكثر ثرواتها، واجلب لها كل فضل وخير، وبارك لنا في أرضها وسمائها وبرها وبحرها، واكتب لها العزة والرفعة، وأعلي رايتها بين الأمم، ووحد اللهم كلمة أهلها، وألف صفهم، واجمع أمرهم على ما تحبه وترضاه عنهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا رحمن يا رحيم، نسألك أن تغفر لفقيد وطننا قابوس، وتكرم نزله، وتوسع مدخله، وتسكنه بلطفك أعالي الفردوس، وتجازيه بالإحسان إحسانا. ونسألك اللهم أن تغمر سلطاننا هيثما بلطفك،
وتحرسه بحفظك، وتكلأه بعين رعايتك، وتأخذ بيديه لرفعة عمان وأهلها. اللهم أطل عمره ومتعه بالصحة والعافية، وارزقه البطانة الصالحة التي يشد بها أزره ويشركها في أمره، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. يا الله.